قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الأول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جون اللي بيكون متأثر وعارف ان جون عارفة انها عارفة حاجة عن الماضي بتاعه، وبيكون تعبان كتير. فبتعرفوا انهم مخبيين ده لمصلحته ولازم يروحوا المشفى عند هان. وبالفعل بيروحوا وبيعملوا له اشعة لدماغه، وبالفعل بيشوفوا ده وبيكون تعبان. وجيون حزينة كتير وبتجيب كل اللوم عليها طبعا، عشان كانت النية انها تحرره من كل الحاجات اللي بيعاني منها دي. وهان بيتكلم معاها وتيو بيكون ضدهم وبيتصنت عليهم وعاوز يعرف ايه هي الاثار الجانبية. فنروح لشين اللي بيكون منعزل ومش بيرد على جيون اصلا، وبيفتكر تهديد هونغ ليه انه معاه صور وقت ما كان بيتخانق مع اخوه على النهر، وبينكر انه مش هو اللي عمل له كده، وبيهدده علشان هو كذب وعاوز يحقق اللي بيطلبه منه على طول. وشين بيكون مذهول من اللي بيحصل ده وبيضحك وبيقرر يشرب اكتر وسط استغراب الناس منه. فبنروح لجيون اللي بتكون خايفه على جون، واللي بيفوق بيكون عاوز يعرف هي خايفه عليه كده ليه، ولا يكون هيموت يعني. وبيسال عشان هي وشين عارفين حاجه هو لا، فبتنكر. وفجاه شين بيرن عليها بيكون شرب، وعشان كده بتقرر انهم يروحوا ليه وهي حزينه وجون تعبان كده اصلا. فبيكون مريح في العربيه بسبب تعبه وبينام، وهي بتروح عشان تجيب شن، وبتروح مش بتلاقيه في المقهى وعايزه تعرف اللي حصل، واللي بيكون بيتضرب وبيضحك من الضرب اللي بيحصل له ده، وهي بتكون مش عارفه تعمل ايه اصلا وبتكون خايفه. وده بيفكرها وقت ما شافت ابوها وهو بيموت، وبتحاول تطمن نفسها اصلا. وفجاه جون بيجي وبيحدف عليها مكرات وبيروح يتغلب عليهم وبيضربهم على طول، وبينقذ شن وهي هنا بتتدخل. وجون بيروح يكمل ضرب فيهم اصلا، وبتكون عايزاه يهدى بدل ما يتعب، وبيروح يحميها بدل ما تتضرب. وعشان كده بتروح تفكر فيه اصلا، والاشخاص دول بيمشوا وشين بيكون لسه سكران زي ما هو، وبتكون مش عارفه تعمل ايه معاهم بما انه واخد المهدئ نيمه، والتاني بيكون سكران ومش عارفه تعمل ايه مع الاخوات دول. وبالفعل بتاخدهم وبتكون شايلاهم وهي تعبانه بشكل كبير ومش قادره تستحمل ده خالص، وبتروح ترميهم على السرير عشان يناموا وهي تعبانه كتير. ومن هنا بتروح ترتاح شويه وبتقرر معالجة شين وهو لسه سكران، وده بسبب الضرب اللي حصل له ده. وجون بيفوق بيشوف انها بتعالجه وبيكون متضايق، وهي بتتكلم بيعمل نفسه لسه نايم، وبتقرر تروح تهتم بيه بما انه مجروح، وبتركز فيه وهو نايم كمان. وبتكون مش قادرة تتخطى الشعور ده، ومن الواضح انها حبيته او بقت بتحن لجون ومش عارفة ايه اللي حصل لها، وبتطلع بتحاول تفسر اللي حصل. فبيعدي اليوم مع فوقان جون عن طريق جيون وشين، وبيكون مستغرب بس فجأة بيقوم على طول، وخصوصا لما بيلاقي كلب نايم معاه برضه، وبيكون بيجري عشان مش بيطيق اي حاجه من الكلاب. وبيشوفوا ان داس الحمام الكلب وبيقوم يجري علشان هو مش طايق اللي حصل له ده اصلا ولا طايق الراحه كمان. فبتروح تتكلم مع شين عن الاحساس اللي جون بيحسه لما بيحاول يفتكر اي حاجه، وبيكون متاثر كده، ولما بيطلع بيبطلوا يقولوا اي حاجه، وبيعرفوا انه عارف يلاقي مذكرات اللي لقاها عند جون، وبيكون عارف انهم مخبيين عنه حاجه. فبيشوف الاخبار عن تجديد تعاقد شين مع هونغ، وبيكون مش بيبين اللي حصل خالص. ومن هنا جون بيروح للبنت دي اللي متنكره في زي دميه، وهي بتكون مش طايقاها اصلا، واللي بتكون اون وحرفيا بتكون مش حابه ده خالص عشان هي لسه مش طفله زي ما عاملين ليها. وبيقرر يروح يتكلم مع المخرج عن اللي بيحصل، وبيهدده في ان اللي حصل ده هيخرق القواعد اللي بينهم، وعشان كده اون بتروح تهرب بالزي غريب اللي لابساه ده. فنروح لمقابله هونغ مع جون، واللي بيكون بيسخر منه علشان اخوه تخلى عنه ووقع معاه بدل من اخوه، وبيكون بيضايقه كتير اصلا. وبيروحوا بيكون الشخص الممول بيتعاقد مع هونغ بشكل احسن علشان عارف يقنع شين بالانضمام ليه، والمعامله اتغيرت حرفيا. فبنروح لسان اللي بتكون بتتكلم على العمل، وفجاه يوم بتيجي وبتكون خايفه منها جدا وبتتعامل معاها بحذر بما انها بقت بتعملها زي امها، وبتسالها عن قاره الرياضيين هيكونوا فين. فبنروح لبانغ اللي بيحاول يتجنب شين عشان الخناق اللي حصل بينهم، وبيتاسف لها اللي حصل وقتها. وجيون بتشوف كلامهم سوا وان اون هربت علشان ما كانتش عايزه تتصور، وبتقرر تمشي. هو بيروح وراها على طول، ولما بيشوف المترجم بيحاول يتاسف ليه واللي يترجم له سام بتيجي، وبيكون المدرب مبسوط معاها اصلا وبيخليه يتدرب علشان يبقى زي اون. وطبعا شين مستغرب ان سان هي بقت المترجمه بتاعه المنتخب، ومش عارف الناس دي تعرف جيون، وبتعرفوا انهم عايشين سوا اصلا، وهي اللي جابت لها الوظيفه دي. وبكده هي قابلت جون وعاوز يعرف اللي حصل، وعشان كده بياخدها وعايز انها تمشي من معاه بما انها في منطقته، وبيفضل يتجادل معاه عشان المدير التنفيذي هو اخوه ومش عارف ايه علاقته بيها اصلا. وبتقرر تتدخل في حياته وبتتكلم معاه بالايطالي
ابطال كتير، وبيقرر انه يساعدها انها تلاقي الراجل اللي بتدور عليه، وعشان كده بيعصبها وبتضربه وبتمشي على طول. فبنروح لجيون اللي بتروح لمكان اون عشان هي حزينه، واللي بتكون في المدرسه وبتستغرب انها عرفت توصل لها، وبتكون جت عشان وحشتها ايام الدراسه. وجيون بتحاول تخليها تحس بالمهام اللي بتعملها، وبتشوف اللي حصل وان الكل كان بيقلل منها وقت ممارستها للتنس، بس لما بقت كويسه الكل شايف انها غريبه وعايزين انها تكون كويسه طول الوقت، ومحدش عارف عنها اللي بتمر بيه ولا اللي بتحس بيه حتى. وعلشان كده جيون بتجيب ليها كيس القمامه ده واللي هتعمله بيه، واللي عاوزاها تاخد كلام الناس الوحشين وترميه وتتخلص منه حتى لو كان مستمر. وبتعرف انها ازاي تشجع نفسها، ولما بتعمل ده بتشوف ان جيون ما عندهاش حبيب، وبتفكر في انها عايزه ترتبط، وبتفضل تتكلم على اللي تعمله وبتستمر في ده للدرجه اللي بتستغرب منها، وبتروح تجري وبتمشي على طول. فبنروح لجون وهو قاعد ومش عارف ازاي اتاخر كده، ولما اونغ بيطلع بيكون مبسوط كتير وبيرفض ان يتناقش معاه في عقد اعلان اللعبه تشيسي اون، وبيكون بيتجاهله جدا. فبنروح لاون اللي بتوافق على التصوير اللي حصل اصلا، واللي بتكون جين فرحانه كتير بده. وجون بيجي وبيكون مش مصدق انها وافقت على اللي حصل، ولما بيكون مش عايزه تجبر نفسها على ده بتوقفه، وبتقرر انها تتخلى عن كل التعليقات السلبيه دي اساسا، وان جوني ساعدتها ازاي تثق في نفسها من جديد، وبتقول اللي حصل وبتبين ده قدامه. وبيروح هو مستغرب ان جيون عملت كده، وبيقرر يراسلها وهي قاعده تلعب مع الكلب، وبتقرر ترد عليه وبتعمل نفسها في انها نايمه، وعشان كده بيدعي على الطعام وبتحاول تتقل عليه. ولما بيكون يرجع في كلامه بتقرر توافق، وانهم يتقابلوا بعد نص ساعه، وبتقوم تحضر نفسها على طول، وبالفعل بتروح تركب تاكسي علشان تروح له هناك على طول. وده وسط ما جون بيكون رايح هناك اصلا، وده هو فرحان، بس فجاه شين بيرن عليها وعاوز انهم يتقابلوا بما انه وحيد، وبيكون عاوزها علشان يدام ذكريات اخوه. فهنا جون بيكون مبسوط بالمكان ومستعد ان جون تيجي، وبيكون مبسوط كتير ومتوتر، بس هنا شين بيكون بيحاول يربط كل حاجه ببعضها، وان جون ممكن ترجع ذكرياته بما ان سان حبه الاول ظهرت قدامه، وعاوز يعرف جون بده ويخليها تقنع سان انها ما تجيش، وهي بتكون رايحه هناك اصلا. فجون بيكون مستني جيون وبيفكر في النيه اللي وصلت، بس سان بتيجي وبتقرر انها تاكل بالفعل، وبتعجب جدا بالطعام. وفجاه جون بتبعت ليه انها مش هتيجي النهارده، وعشان كده بيقرر يمشي، بس بتجبره انه يفضل قاعد يسمع ليها اللي بتقوله ده، وبيشربوا وبياكلوا سوا، وبيكون عاوز يسمع اللي جون قالته عنه. فبنروح لجيون اللي بتكون رايحه لشين وقاعد في المطعم اللي اجره بالكامل كده وبتغزل فيها اصلا، وبتيجي وعايزه مذكرته وخلاص. فبيروح يقول حاجات عن الحب ليها وانه بيحبها، بس هي بتكون عايزه مذكرته وخلاص، وبيخليها تستمتع احسن. فبنروح لسان اللي جون بيكون ماشي من عندها، وبتتكلم عن ان جيون حبه الاول وانه زيها كده عشان بتدور على شخص برضه وعاوزها تجرب احساسها هيكون ايه وقتها. فبيعرفها بكل حاجه حصلت بينهم، وان مفيش فرق من 15 سنه اصلا، وحتى لو ما كانتش بتحبه بيبان عليه في انه بيحبها، وهي بتكون عايزه النوع ده اصلا وبتهزر معاه. وبتعرف ان جيون بتقلق عليه جدا وبتمشي، وجون بيفرح وسان عايزاه يوصلها. فبنروح لشين اللي بتكلم مع جيون عن سان اللي عاوزاه يهتم بيها وناوي يخليها ما تشتغلش اصلا، وبيتكلم معاها اللي جون بيحبه واللي بتفضل تتكلم عليه، وبتتجاهل اللي شين بيحبه، وبيسالها لو كانت بتحبه ولا لا، فبتنكر وبتجيب ده في العمل، وبيكون مرتاح انها مش بتحبه، فبتمشي لوحدها وهي حزينه. وبتقرر تروح بعد وصول جون، وبترتاح لما بتروح، وبتقرر تشرب معاه وبيشربوا من كنز واحده وبيرتبكوا، فبيناموا في وش بعض. ولما بتفوق بترتبك وبتلاقي في ان وسيم وهو نايم، وشايفه في ان قلبها كان بيدق كان بسببه، وبتلمسه بس فجاه بيفوق، وعشان كده بتضربه وبتفوقه على طول. فبيروح يتسحبوا للمدرسه دي وهي خايفه طول ما هي ماشيه معاه كده. فبيروح الفصل عشان يغيروا مكان اون علشان يزودوا ثقتها في نفسها، وبيفضلوا يرسموا وبيعملوا ده سوا، وهي بتبص له وبتركز فيه جدا، ومن الواضح انها وقعت في حبه اصلا. فبيمشوا وبتكون شايفه في ان ده خطا علشان هي مش حبه الاول وعايزه تكتشف مشاعرها تجاهه، وبتقرر تروح تحضنه على طول. وبيستغرب كتير اصلا وبيبصوا لبعض كتير، والجزء بيخلص هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.